اهلا وسهلا بكم البنات في قناة بنة زمان. نرحبوا بالمشتركين الجدد. اليوم جيتكم بزوج وصفات. الوصفة الاولى هي طبق البطاطا بالدجاج، حنا نقولوا لها بطاطا برانيه بالمعدنوس. والطبق الثاني هو كسرة الخسيس، مقادير زوج خبزات كما راكم تشوفوا خرجوا ما شاء الله. هاي تشوفوا معايا الطريقة. اول حاجة درتها حطيت الدجاج يتقلى حتى حمار في الزيت، زدت له بصله مرحيه. دوك نزيد التوابل، فلفل كحل، فلفل احمر حلو، والكزبر. ديري اي طرف دجاج متوفرين عندك. نكملوا نقليوهم مليح حتى تذبل البصله. زدت لهم مغرف طماطم مصبره هكذا كما راكم تشوفوا. قليو كامل المكونات. طبعا ما ننساوش الملح يا البنات. هذا طبق اقتصادي وبنين وسهل، يعني تحضريه في وقفه هكذا كما راكم تشوفوا. نكملوا نقليوهم مليح ومن بعد نمرقوهم بالماء ونخليوهم حتى تخثر معنا la sauce. نروحوا نوجدوا الكسرة. انا راح ندير زوج خبزات. المقادير هذه مضبوطة عندي. الكاس تاع ام وليد نكيل بيه، درت الكاس الاول والكاس الثاني والثالث والرابع. هذو راح يخرجوا لي زوج خبزات كبار يعني، واذا حبيت تقسموهم على خبزات صغار ديروا 3. درت لهم مغرف صغيرة سكر، مغرف صغيرة خميره، ودرت لهم الملح. دوك كل كاس ندير له مغرف زيت هكذا. بهذه المقادير كما قلت لكم تخرج لكم زوج خبزات كبار، ولا تحبوا ديروهم صغار ديروا 3. وجدت الماء الدافي، نبسس اولا السميد تاعي. دوك نضيف له الماء الدافي. الكاس الاول راني حطيته، ونزيد نحط كاس ثاني، ما نحطوش كامل، نحطو بشوية باه ما تجريش معايا العجين. انا دات معايا كاس ونصف على خاطر السميد تاعي يشرب شوية، واذا كان السميد تاعكم ما يشربش ويطلق الماء ديروا كاس يكفي. نلموها كامل هكذا، نغطيوها ونخليوها تريح. انا في نفس الوقت رحت قليت البطاطا وجدتها. هذه العجين تاعي راهي ريحت، روح نعجنها. عجنيها مليح، واذا عندك العجان حطيها في العجان تتعجن هكذا. نقسمها على زوج خبزات. انا جاوني زوج خبزات كبار هكذا. نكورهم مليح ونحطهم يزيدوا يريحوا شوية، وفي نفس الوقت نحط طاجين يسخن. هذا هو القوام تاع الكسرة تاعي، ما نديروهاش طرية بزاف وما نديروهاش يابسة. نروحوا لسطح العمل باش نقرصوا الخبزات تاعنا. نبداو بالخبزه الاولى بعد ما ريحت شوية على الاقل 5 دقائق. ديروها بسمك متوسط، يعني 1 سنتيمتر يكفي. اذا تحبوها رقيقه بزاف طرحوها شوية. بهذه المقادير جات يعني كسره طرية وتقرمش من برا وخفيفة. انا في نفس الوقت حطيت الطاجين يسخن، لحتها وبديت نقلب فيها حتى طابت. هذه هي الكسرة تاعنا ودات اللون الاحمر. دوك نروح نشوفوا la sauce تاعي خثارت كما راكم تشوفوا. دوك نلوح فيها البطاطا اللي كنت قليتها، نخليوها تغلي غليه ولا زوج برك ونطفيو عليها. البطاطا يا البنات حطوها في اخر لحظة اللي راح تقدموا فيها الطبق به ما تشربش la sauce هذا كامل. انا حطيتها في طبق التقديم، زينتها بفلفل حار اللي كنت قليته وشوية معدنوس. الله يبارك جات بنينه بزاف. الكسرة ثانتك جات تشهي. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم. هذا هو الطبق تاعنا لنهار اليوم. ما تنساوش ال like، ما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. حطوا لي رايكم في التعليقات، اذا كاش ما كاين سؤال راح نجاوب عليكم كامل. سلام.